السلام عليكم ومرحبا بكم في lesson 3 في ال level 0. هذا اخر فيديو في ال level 0. به في الفيديو هذا باش نحكيو فيه يعني كيفاش تشري وتبيعوا كريبتو باستعمال بينانس، يعني كيفاش تستعمل بينانس، كيفاش تشري كريبتو وكيفاش تبيع كريبتو، كيفاش تعمل order، limit order سواء buy و sell، والفرق بينات يعني انك تشري market وانك تشري يعني بال limit order. donc هذا الكل باش نحكيو عليه. اما قبل هذا الكل باش نحكي على حاجة اخرى مهمة على الاخر اللي هي ال wallet overview. اول حاجة في البينانس تلقى عندك زوز انواع نتاع wallet، تلقى حاجة اسمها spot wallet وحاجه اخرى اسمها funding wallet. مثلا هما زوز محافظ عندك في ال compte نتاعك. باهي، اول حاجة spot wallet اللي هي معناتها محفظة تستعملها باش تتريدي فيها، وهذه اللي احنا باش نتريديو فيها. donc انت نهار اللي تحب تتريدي وتنفستي وتشري كوينات وتبيع، donc تحول فلوسك في ال wallet نتاع spot في البينانس يعني. ونهار اللي تحب مثلا تخرج فلوسك على جنب، يعني funding wallet اللي هي نتاع الامور الماليه، تحب تبعث لصاحبك فلوس، تحب تستحفظ فلوس، فهمت، تحطهم غادي وكهو، وقتها تستعمل funding wallet. ما احنا ديما رانا باش نستعمل spot wallet. donc نطبقوا اللي كنا نحكيو فيه. باهي، كيف تشوف يعني كي ندخل ال compte نتاعنا من بعد نمشيو ال assets، نشوفوا يعني المحفظة نتاعنا، الفلوس نتاعنا. donc كي تنزل لنا تتحلك ال overview. ال overview ترى يعني الفلوس الكل، خاطر كيف تشوف على اليسار لنا فما اللي هي spot وفما ال funding ريتا، هذوما زوز نحكي عليهم. donc هذوما زوز محافظ هذوما باش تستعملوا. كيف حكيت، spot هو اشتقى فيها الفلوس والكوينات اللي انت شريتهم وبعتهم اللي باش تتريدي بيه، يعني تحطه في spot. والفلوس اللي ما حاشكش بيها ولا تحب تبعثه ولا لصاحبك ولا كل فلوس، يعني فلوس funding، يعني تحطه على جنب انت ولا تحب لاي سبب من الاسباب تحطه لنا ما حاشكش بيه، ماكش تريدي بيه، donc تخليه في ال funding. به، واغلبيه الحاجة مثلا انت كي تشري من ال peer to peer ولا يبعث لك صاحبك، الاغلبية الفلوس باش يوصلوا لك لنا. donc انت سهل برشا معناها باش تحاول بيناتهم. donc انت احنا ديما باش نستعملوا spot، donc ماذا بينا نحولوا الفلوس اللي محطوطة في ال funding الكل نحولوها ل spot قبل ما نبداو نعملوا اي حاجة. باهي، نعملوا transfert ومن بعد نعملوا transfert باش نحول الفلوس منين لمنين. احنا باش نحول الفلوس منا من ال funding، نقلبوا هذه من ال funding لل spot، ما تحاشي خاطر الفلوس كلها حاشنا بيها في spot. donc اول étape اللي ديما تعملها اللي تصب فلوس في ال USDT، الاغلبية باش تلقاهم يعني في ال wallet ال funding. donc تحول من ال funding تحولها من ال spot عن طريق transfert هذيك، تحط max، تحط نحاول الكل و c'est bon، تحول الفلوس. تو عندي، تو ولا عندي يعني الفلوس نتاعي juste خليها تتشارج. donc كان عندي تو في اللحظة ذي تقريبا 100 دولار عندي تو في spot، وهذه هي اللي باش نجربوا نتريديو بها، نشريو بها ونجربوا نبيعوا بها. Donc تو باش نتعلموا كيفاش يعني تستعمل بينانس وكيفاش تشري coin وتبيعها، كيفاش تحط order، يعني هذا كله نفسروه. donc الحكاية simple على الاخر، يعني باش تشري coin ولا تبيعها. Donc سهلة برشا. مثلا l'étape الاولى تمشي تختار شنو ال coin اللي باش يعني تحب تشريها ولا تحب تبيعها، تمشي تلوج عليها، تكتبها مثلا اسم ال coin، ديما تحط معاه USDT خاطر انت باش تشريها بال USDT. Donc اسم ال coin مثلا BTC USDT اللي هو البيتكوين، اذا كنت تحب تشري سولانا SOL USDT، وهذا كل يطلعوا لك déjà liste كاملة. Juste تختار هنا ال coin تحب تتريدي فيها وتدخل لها، ومن بعد تختار يعني انت est-ce que كيفاش تحب تشريها، est-ce que باش تشريها تو عن طريق ال market ولا تعمل limit order. معناتها شنو الفرق بين ال market وال limit order؟ الفرق بيناتهم اللي ال market اذا كان انت تحب تشري، مثلا انت تحب تشري، تنفسرها من بعد، مثلا تحب تشري بيتكوين تو، اذا كان انت تحب تشريها تو donc تحط سيلكتي market وتشري بال market، معناتها ال market هو تشري في نفس الوقت، عرفت، بنفس السوم اللي قدامك. Par contre اذا كان انت البيتكوين سومه مثلا 110000 دولار، انت ما تحبش تشري 110000 دولار، تراه غالي، تحب تشريه كي يطيح السوم 100000 دولار. Donc انت تستعمل limit بالطريقة هذه، معناتها مثلا تحط limit order في 100000 دولار، معناتها كانك تحط order، معناتها تحط طلب شراء في 100000 دولار، معناتها اول ما السوم البيتكوين يوصل 100000 دولار تشري لك automatiquement، ماكش تقعد تستنى فيه انت بسبب خدمتك تستنى في البيتكوين باش يوصل 110000 دولار وتشريه. لا، انت تحط، نجم تعمل بال limit، تنجم تعمل order، ما عجبكش السوم اللي قدامك ما تحبش تشريه تو بال market، لا، donc بالطريقة هذه تحط له order في السعر اللي تحب تشريه فيه، معناتها نهار اللي يوصل له السوم تشريه automatiquement. Donc هذا ال limit. وكيف كيف بالنسبة للبيوع، راهو شريان ال coin والبيوع كيف كيف. يعني اذا كان اني مثلا عندي coin معين، عندي déjà بيتكوين، نحب نبيعه البيتكوين، اذا كان اني نحب نبيعه تو في اللحظة هذه، يعني بالسوم اللي مقابلني تو، مثلا سوم 110000، نحب نبيع تو البيتكوين 110000 دولار، quantité اللي عندي من البيتكوين نحب نبيعها تو. ننزل market ونبيعها بال market. Par contre اذا كان اني السوم هذا ما عجبنيش، فهمت، نحب نسومه مثلا نستناه باش مثلا سومه 110,000، نحب البيتكوين نحب نبيعه ب 120,000، نعرف البيتكوين باش يطلع، donc نحط limit order، نحط طلب نتاع بيع في ال 120,000 دولار. Donc هذا يعني هذا الفرق بين ال limit وال order. ال limit يعني ال market وال limit. ال market اذا كان انت تحب تشتري ولا تبيع في نفس الوقت، وال limit اذا كان انت تحب ما تحبش تشتري بالسوم هذا، تحب تحط يعني طلب شراء ولا بيع في سوم اخر. ومن بعد ما تختار يعني انت est-ce que انت باش تختار يعني شنو طريقه الشراء، market ولا limit. بعدها باش تختار بقداش تحب تشري، قداش. يعني مثلا تنجم انت عندك 100 دولار تحب تشتري بيتكوين، تحب تشتري ب 100 دولار بيتكوين في اللحظة هذه، عندك 100 دولار في compte، قداش منها الفلوس هذوك تشتري بهم بيتكوين؟ تنجم تحط تشري بشطر فلوسك ب 50 دولار بيتكوين، تحب تشتري بربع، ب 10 دولارات نتاعك. Donc لازم تختار بقداش تحب تشري، فهمت؟ Donc هذه حاجة اخرى تعملها، ومن بعد juste confirmer والسلام عليكم. هذه سهلة برشا، الحكاية صعبة تنوريها. Donc خلينا نحاولوا نطبقوا اللي تعلمناه، حكيناه بكري. Donc اول étape احنا تو باش نحاولوا نتعلموا كيفاش نشريو coin، كيفاش نبيعها. اول حاجة نمشيو لنا trade باش نتريديو ونختاروا، خاطر نشتغل برشا حاجات، نختاروا spot. ديما نختاروا spot، رد بالك تمشيو لل future، خاطر فما futures وفما spot، راهم حاجات مختلفة على الاخر. Donc احنا ديما نتريديو كان على spot. باهي، كي نختاروا spot شي تحل لنا هذا الكل، الشيء هذا الكل تحل لنا. اول حاجة يعني احنا قدامنا chart الايثيريوم. احنا مثلا تو ماناش باش نشريو الايثيريوم، donc اول étape شنو قلنا؟ نمشيو نلوجوا على ال coin اللي احنا باش نشريه. نمشيو في ال recherche، ريت على اليمين الفوق، نمشي نلوج على اسم ال coin نحب نشريها. مثلا اني شخصيا تو نحب نشري التاو، TAO، نكتب تاو ومن بعد نختار. ديما يطلعوا لي برشا، فهمت؟ مثلا هذه تاو BTC، مثلا نشري التاو بال BTC، بالبيتكوين. Donc احنا ديما باش نستعمل USDT، donc تختار تاو USDT. اذا كان انت يعني في l'Europe par exemple تستعمل في ال USDC، تختار تاو USDC باش تشريها بال USDT، USDC. احنا في ال cas تاعنا نتعاملوا بال USDT، عندي 100 دولار USDT نحب نشريها. Donc نحل ننزل على التاو، يتحل ال chart نتاع التاو، يتحل ال chart. يعني هذا كل ما يهمكمش فيه. Donc اللي حاجة برك تهمنا احنا في ال niveau هذا، اللي سوم التاو هكا قدامي نقراه. Déjà تنجم تقراه على اليسار فوق، ولا تقراه مقابلك 484. هذاك ما هو السوم التاو هذه. مثلا نحب نشريها ال coin هذه وسوم 484. اذا كان اني في اللحظة هذه نحب نشريها تو تو بالسوم هذا 484، عجبتني التاو نحب نشريها تو تو بالسوم هذا، donc نهبط اللوطه. كيف قلت عندنا زوز حاجات، يا limit يا market. احنا بحكم احنا باش نشريو تو تو بالسوم اللي قدامنا 400 او على اليسار هذا 483 سوم توا، اذا كان نحب نشريها بالسوم هذا نحط market. مثلا اني تو باش نشري تاو، اني نحب نشري 99 بفلوس الكل تاو، ما تهريش هذه، نسلكتي market ومن بعد نسلكتي بقداش نحب نشري، يا نكتب بقداش نحب نشري USDT. مثلا عندي 999، مثلا اذا كان نحب نشري 10 دولارات USDT نشري نحط هيك، اذا كان نحب نشري ب 50 دولار نشري هيك، اذا كان نحب نشري يعني 80 دولار نشري هيك، نكتب 80 دولار. والا عن طريق تتحرك ال barre هذه، مثلا اذا كان نشري ب 25%، بربع فلوسي، نسلكتي 45% من الفلوس المتوفره، معناتها كي 25% نخرج اليوم تحطوا 25 دولار اللي هما ربع فلوس. اذا كان نحب نشريها بشطر فلوسي نحط شطر فلوسي. انا في ال cas تاعي نجرب هكا نشري بفلوس الكل تاو، خاطر اني عندي ثقة كبيرة في التاو اللي هي ماشية ل 1000 دولار في الشهر الجاي، في الشهرين الجايين ولا في الشهر الجاي هو في نوفمبر، نتوقع التاو ماشي ل 1000 دولار، donc نشريها هاني تاو ب 480 دولار. Donc بالطريقة هذه انا شريت باش هيك، اني شريت déjà. حتى يعني باش نفيريفيو كيفاش انت شريت، c'est bon، كي نزلت market c'est bon، automatiquement شريت 100%. باهي، donc احنا باش نثبتوا est-ce que تشريت ولا، نشوفها est-ce que زادت لي التاو في ال compte بتاعي ولا ما زادتليش. Donc نمشي لنا، نمشي ال asset مرة اخرى، نرجع لها نشوف vérifier من الحكايه، ننزل spot، ديما احنا ماذا بينا نحط راديو spot، نشوف est-ce que طلعت. ريت ولات عندي تاو 0.2 كعبه تاو، شريت 0.2 كعبه، هي كعبه تاو تقريبا 480، شريت 0.2، معناتها بقيمة 100 دولار شريت بها تاو. يعني في اللحظة هذه او عندي تاو بقيمة 100 دولار، donc تشريت. Donc هذه ما اسمها انك تشري كريبتو، حكاية simple على الاخر، يعني هي سالسه، امورك 10 على 10، ما عندكش حتى مشكل. باهي، طيب في ال cas اللي نحب نبيعها نرجع لنا، سهلة برشا. انا كيف رجع كيف مشيت تبيع ولا تشري، تمشي تلوج على التاو كيف احنا قدامنا التاو، تحل ال chart نتاع التاو. ومن بعد نحب نبيعها، مثلا نحب نبيعها تو، نحب نبيعها بالسوم هذا اللي قدامي. نمشي كيف هناك select، يا واحد ريت على اليمين، ريت كيف عندي لنا buy تو، هذه بلاصة تشري، هذه البلاصة نتاع البيوع. كالعادة ننزل market باش خاطر نبيع في اللحظة هذه. ومن بعد نسلكتي بقداش نحب نبيع. انا عندي سر ريت لوطا، عندي 0.2 توا اني، وفي نفس الوقت عندي قيمة اللي هي تسوى توا بقيمة 99 دولار ونص. انا نحب نبيعها توا مثلا، juste نسلكتي بقداش نحب نبيع توا، يا نبيع ال quantité نتاع تاو عندي الكل، معناتها 100% من التاو نتاعي نبيعه الكل، ولا نحب نبيع شطره ونخلي الشطر الاخر، ولا نبيع الربع، ولا نبيع كيف تحب انت، معناتها تبيع قد ما تحب. المفيد انا نحب نبيع توا في اللحظة هذه. انا توا شنبيع مثلا، اني توا نبيع شطرها exemple. اني توا مثلا ظهر لي توا باش نبيع شطر ال quantité اللي عندي في اللحظة هذه. سهلة برشا، juste select 50% وتنزل ال sell توا، فماش من اسهل منك. تك على اليمين order filled، يعني transaction كملت، اني بعت الشطر اللي عندي توا. معناها هاني توا شنو ولا عندي؟ كي نرجع نمشي لل spot، نعمل refresh، تلقى عندي شطر فلوسي تا وشطر الاخر عندي USDT. دقيقة برك، راهو حتى بالتليفون، راهو بالنسبة لي كنت انتوما، راهو التليفون وال PC حاجة simple. اذا كان انتوما لقيتوا صعوبة يعني في استعمال عن طريق التليفون بال PC وانت تستعمل فيها بالتليفون، ما عرفتش كيفاش، هي نفس الحكايه، راهو juste يبدا يعني l'interface تتبدل. donc قولوا لي نحاولوا نعملوا يعني update، يعني كيفاش تشري وتبيع بالتليفون، يعني اللي هي نفس الحكايه. donc اذا كان فما مشكل في الناحية هذه، donc ماذا بكم تقولوا لي في commentaire على اليوتيوب بالطبيعه. donc كيف شفت لنا، ريت عندي شطر فلوس USDT وشطر الاخر تو. donc هذا احنا تو تعلمنا كيفاش تشري وتبيع في نفس الوقت. به اذا كان تو نتعدى لحاجة اخرى كاخرى، افرض اني مثلا اني التاو ب 480 دولار، ما نحبش نشريها ب 482، راه السومه طالع، نحب ونعرف اني باش تطيح مثلا، نحب اني مثلا نحب نشريها مش ب 480، نحب اني نشري، نحط order، نحط طلب order، معناتها نعمل طلب باش طلب شراء، نحب نشريها مثلا ب 400 دولار هكا. يعني بالطبيعة يعني مثلا ال 480 نحبش نشريها ب 480، نحب نقعد نستناها حتى فين توصل 400 دولار نشريها. كيفاش نعمل في هذه؟ سهلة برشا. معناتها كيف شفتوا لان في بلاصة ما نزلوا limit market نزلوا limit. كيش ننزل limit شو باش يطلع لي؟ باش تطلع لي من ال price، يعني انها السوق اللي تحب تشري به. انا في ال cas اللي حكيتها تو نحب نشري ب 400 دولار. باهي، السؤال الثاني هو قداش حاب نشري؟ يعني تو عندي 50 دولار USDT، قداش حاب نشري تو كي يوصل سوم على 400 دولار؟ قداش حاب نشري؟ حاب نشري par exemple يعني بفلوس الكل، ريت بفلوس الكل، معناها اني تو نحط order في التاو، معناتها اول ما توصل التاو 400 دولار سومها، اشري لي ب 49.6 دولار فلوسي مثلا عندي. بعد سهلة برشا، ننزل buy، automatiquement تحط order déjà، تحط في ال chart خطه، معناتها اول ما السوم يهبط الخط هذاك اني تتشري لي التاو نتاعي بالسوم هذاك. كيف كيف يعني ال order déjà تلقاها اللوط في ال open orders اللوط، باش حتى لو كان اني بدلت رايي ما صحليش باش نشريها ب 400 دولار، هي شقعد غادي كان موجودة حتى لوين يوصل السوم 400 دولار وتشري لك، فهمت؟ اذا كان ما وصلش 400 دولار شقعد order موجود. donc كان في نهار اللي نبطل، c'est bon، عرفت، نبطل ما عادش حاشي بها التاو في الوقت هذاك، ما عادش حاشي باش نشري التاو ب 400 دولار، بطلت. donc سهلة برشا، نجي نفسخ ال order، ريتا نجي نفسخ ال order، donc order cancel، الفلوس كي يرجعوا لك. هي سهلة برشا. l'objectif تاع ال limit اللي انت تحط order كانك تكمندي، تعمل commande، عرفت؟ تعمل commande، معناتها اذا كان التاو وصل سومها ل 400 دولار اشري لي. هذا بالضبط شنو هو ال limit. نفس الحكايه مثلا اني كيف فسرت لكم بكري، شاري ب 50 دولار تقريبا تو، مازالت عندي تو، يعني عندي 0.1 كعبه تو باهي، وشاريها بالسوم هذا. اني مثلا نحب نستنى التاو مثلا توصل كيف حكيت بكري، يعني نتوقعها توصل ل 1000 دولار مثلا. اني السوم هي سوم التاو 480 دولار، اني باش نقعد نستحفظ على التاو نتاعي حتى 2000 توصل سومها 1000 دولار وقتها نحب نبيع. شو نعمل في هذيك؟ مش نقعد نستنى ونتبع في التاو كل نهار وصلت ولا ما وصلتش، خاصة ساعات هي تنجم توصل في درجة اللي وبعد تطيح، عرفت؟ واني ما نلحقش باش نبيع بالسوم هذاك. donc بالطريقة هذه نعمل limit order بيوع، اللي نفس الحكاية، نحط limit ونحط هذه الخانة اللي بال zone هذه نتاع البيوع واللي على اليسار التشري. يعني مثلا تاو نحب اذا كان سوم التاو، سعر التاو يوصل 1000 دولار، اني نحب نبيع التاو اللي شريته الكل. قداش نحب نبيع يعني التاو اللي شريته؟ نجم مثلا نبيع شطر فلوسي هكاو كي يوصل سوم 1000 دولار. كيف نجم نبيع؟ 75%، نبيع قد ما نحب، نحط l'ordre قداش. مثلا في هذه اذا كان وصل السوم التاو 1000 دولار، انا نحب نبيع يعني الفلوس، معناتها ال quantité نتاع التاو الكل اللي عندي. ننزل sell، سهلة برشا، نفس الحكايه، تحطت لك order حتى تشوف معناتها اول ما يوصل سوم التاو 1000 دولار اني باش نبيع ال coin نتاعي، ال coin نتاعي باش يتباعوا بالسوم هذاك ونطلع رابح، خاطر هي déjà باش توصل، معناني presque شريتها ب 500 دولار، باش نبيعها اذا كان وصلت 1000 دولار باش نبيعها ب 1000 دولار، باش نربح double فلوسي بالطريقة هذيك. donc وكيف كيف يعني ال order ذا اللي حطيته يعني اول ما توصل للتاو 1000 دولار بيع لي ال quantité نتاع التاو اللي عندي، باش تقعد موجودة اللوطه، فهمت؟ اذا كان اني نهار ما صحليش باش نبيع التاو ب 1000 دولار ونحي ال order ونحب نبيع التاو مثلا، ديما لازمك تنحي ال order هذي، خاطر هذي commande réservée، ما فلوسك réservé تهم، اول ما توصل التاو للسوم هذاك تتباع. donc juste تكنسل ال order و c'est bon. هذيك هي. donc هذيك هي الطريقة كيفاش تشري وتبيع في نفس الوقت عن طريق ال market، والا تحب تعمل limit order اللي كانك ت réserver سوم، مثلا نحب نشري بسوم ارخص، donc تحط order limit order في اللوط بالسوم اللي نحب نشري به. Donc هذا هو بالنسبة لل level zero. نحاولوا نلخصوا يعني اللي تعلمناه في ال level zero باش نجموا نستوعبوه. اول حاجة تعلمنا كيفاش نعملوا compte و vérifier وه، كيفاش نجبدوا، نصبوا ونجبدوا فلوس من ال Binance، واليوم كملنا تعلمنا كيفاش تشري وتبيع كريبتو، وكيفاش تحط order، معناتها order limit order وال market. donc الحكايات هذوما الكل تعلمناهم. به شو ان شاء الله باش نتعلموا في ال level 1؟ في ال level 1 باش نتعمقوا اكثر في الموضوع، باش نحكيو على ال trading، شنو هو ال trading بالضبط، شنو ال concept نتاعو، كيفاش تربح بال trading، شنو انواع، خاطر ال trading انواع، فما scalping، فما long term، فما day trading. donc باش نتعرفوا عليهم الكل، نفرقوا بينهم هذوما، وفي نفس الوقت نتعلموا risk management، كيفاش تتحكم في ال risque في ال investissement نتاعك.